Alors, dans la vidéo, غادي نشوفوا إن شاء الله le taux de variation. شنو هو le taux de variation d'une fonction. Donc, le taux de variation هو هذا العدد هذا هو f ديال x moins f ديال y sur x moins y. Donc, هذا لو نومبر هذا t كنرمزوا ليه tf ولا كنرمزوا ليه tf وكنديروا بحال هكا x y. Alors, هذا تيتسمى le taux de variation. Donc, هذا le taux de variation il est qu'un positif, alors la fonction est croissante. Et il a le taux de variation لقينا positif sur l'intervalle i. كنقولوا f croissante sur l'intervalle sur i. Il لقينا taux de variation négatif. Alors il لقينا taux de variation négatif. شنو كنديروا؟ كنقولوا f décroissante. كنقولوا f décroissante sur i. مزيان. و لقينا tf égale 0 نقولوا f constante. هاد لوكا هذا قليل فاش كيكون عندنا. ولا لقينا تي اف هنا الا درنا ستراكت، الا درنا تي اف سوبيريور ستراكت 0 كنقولوا بان اف ستراكتومون كرواسونت سور اي. ولا لقينا اف هاد تي اف ستراكتومون انفيريور 0 كنقولوا اف ستراكتومون ديكرواسونت سور اي. مزيان. دونك نشوفوا واحد ليكسيرسيس. شوف هاد ليكسيرسيس باش نفهموا مزيان هاد طو دو فارياسيون. دونك طو دو فارياسيون هو هاد العدد هذا، هاد اف دو اكس موان اف دو ايكغيك سور اكس موان ايكغيك، هذا تيتسمى لو طو دو فارياسيون. هاد العدد هذا اللي نورمالمون اون فونكسيون ديال اكس و ايكغيك هذا تيتسمى لو طو دو فارياسيون اولا كيتسمى لو طو داكرواسمون. هاد اف دو اكس موان اف دو ايكغيك على اكس موان ايكغيك كنا سبق لينا شفنا هادشي بالنسبه لي فونكسيون افين و لينيير في ثالثه اعدادي، وكنا كنسميوها لو كوفيسيون ديريكتور، معامل موجه ولا الميل. مزيان. alors on passe d'abord à l'exercice هذا ونبداو نخدموا هذا l'exercice هذا. alors هذا l'exercice c'est donc premier exemple on a une fonction s'écrit sous forme 3x carré plus 6x plus 1. donc بالنسبه لا question A قال لك calculer tf x y. شنو غادي دير؟ soit x y دائما كناخذوا x y appartenant le domaine. الدومين هنا هو R tel que دائما كنديروا قلنا كناخذوا x différent de y. علاش x différent de y؟ لان هاد لو طو دو فارياسيون هذا، هاد لو طو دو فارياسيون الا كان x هي y يعني y ناقص y غتجينا في المقام غتجينا زيرو، لان الا كان x ايكال y هاد لا ديفيرونس غتكون زيرو. وحنا كنعرفوا في الرياضيات اون جينيرال يمكن زيرو يكون في الدينوميناتور. دونك شنو غادي نكملوا؟ soit x y tel que x différent de y. on a donc je calcule tf. tf égale f ديال x moins f ديال y. هنا l'ordre n'est pas important. علاش l'ordre n'est pas important؟ حيت الا قلبتي هادو ماشي مشكل، الا قلبتي الفوق وقلبتي لتحت بحال ما درتي والو. الوغ ندير f دو x moins f دو y ولا هنا على x moins y ولا ندير f دو y moins f دو x على y moins x بحال بحال. دونك ايكال نعوض f دو x. عندي لا فونكسيون ديالي قلنا هي هادي، نرجعو ليكزامبل. عندي لا فونكسيون هي هادي 3x carré plus 6x plus 1. دونك هادي غتكون 3x au carré plus 6x plus 1 موان وشنو غتكون f دو y بلاصه x غادي نبدل y لان هادي f ديال اش؟ هادي f ديال x وحنا شنو بغينا f ديال y. دونك au lieu de x je mets y. alors 3y au carré غندير 3y au carré وخصني ندير لي بارونتيز ضروري. الا غلطت هنا وما درتش لي بارونتيز غادي يمشي لي كلشي على x moins y. خصني ضروري لي بارونتيز نعوض دائما غندير لي بارونتيز هنا في التعويض هادي في الرياضيات دائما الا عوضنا خصنا نديرو لي بارونتيز. دونك هنا بلس 1 موان 3y au carré موان 6y موان 1 غتمشي بلس 1 مع موان 1 هنا سور x موان y غادي تبقى 3x au carré plus 6x موان 3y au carré موان 6y سور x موان y. وهنا تنجيبو الا بغينا نحسبو هادشي كنجيبو هاد اللي متشابهين مع بعضياتهم. دونك 3x au carré moins 3y au carré هادوك اللي متشابهين دائما كيكونوا لي تيرم هنا متشابهين لان عوضت في x وعوضت في y، عوضت ب x وعوضت في y في f. نكمل دونك بلس 6 فوا x موان 6y sur x moins y. شنو غادي ندير من بعد؟ من بعد غادي نفاكتوريزي ب 3 غتبقى لي x au carré moins 3 moins y au carré هنا تبقى لي 6 فاكتور x moins y. نزيد نكمل. الوغ هنا كنلاحظ عندي ايدونتيتي روماركابل. دونك غندير 3 x au carré moins y au carré هي x moins y فاكتور x plus y.
plus 6 facteur x moins y sur x moins y. ونزيد نفاكتوريزي هنا عندي x moins y وهنا عندي x moins y دونك نزيد نفاكتوريزي ب x moins y. إلا فاكتوريزي ب x moins y شنو غادي يبقى لي هنا؟ غيبقى لي 3 فاكتور x plus y وهنا شنو غادي يبقى لي؟ إلا عملت ب x moins y غيبقى لي plus 6 et là x moins y. من بعد نسامبليفي هاد x moins y مع x moins y دونك كيسكو جو trouve 3 فاكتور x plus y plus 6 اللي هي 3 x plus 3y plus 6. هذا هو لو طو دو فارياسيون دونك راح نحسبناه. واحد الملاحظه مهمه هاد x moins y اللي كتكون في لو طو دو فارياسيون ضروري خاصني نسامبليفي بها. الا ما اختزلتش بها بحال دابا هنا في الاخر عملنا واختزلنا بها، الا ما اختزلتش بها نعرف راسي راه غلطت في شي حاجه قبل. دونك ضروري في الاخر خصني نلقى هاد الفاكتوريزاسيون x moins y فاكتور هنا x moins هنا عندي فاكتور هادشي على x moins y. ضروري هاد x moins y كتمشي مع x moins y كتبقى شي حاجه. دونك هي هذا هو لو طو دو اللي تتسمى لو طو دو فارياسيون ولا كيتسمى لو طو داكرواسمون. مزيان دابا لا كيسيون بي. لا دوزيام كيسيون بي قال لك في هاد لا كيسيون مونطري كو اف كرواسونت سور هاد الانترفال و ديكرواسونت سور هاد الانترفال. نبداو بالانترفال الاول sur l'intervalle اللي هو moins 2 plus infini. donc هذا هو الانترفال الاول moins 2 plus infini. الا كنا خدامين على هذا الانترفال moins 2 plus infini on a donc x كيفاش دايره هنا x الا كنا خدامين في moins 2 plus infini x غادي يكون كبر من moins 2 و y حتى هو غادي يكون كبر من هنا جو بونس صحيح هنا جو بونس ماشي موان 2 جو بونس هنا موان 1 خصو يكون هنا موان 1 وهنا موان 1. الوغ الا كنا خدامين في الانترفال موان 1 بلس انفيني غادي يكون عندنا اكس سوبيريور موان 1 و y سوبيريور موان 1. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نونكادري هاد لو طو دو فارياسيون. دائما فاش كنبغيو نديرو لا مونوطوني قلنا حنا حسبنا لو طو دو فارياسيون هادشي هذا غير حساب، هادشي هذا ما فيهش مشكل. دونك من هنا من تي اف من هنا حتى لهنا راه غير حساب. في الاخر فينالمون لقينا 3 اكس بلس 3 y بلس 6. ولكن من هنا دابا الا بغينا نعرفوا اف كرواسونت ولا ديكرواسونت على هاد لي زانترفال هادو اللي عطاونا دوزيام كيسيون قال لك مونطري كو اف كرواسونت على هاد الانترفال و ديكرواسونت على هاد الانترفال. الوغ الا بغيت نخدم على هاد الانترفال موان 1 بلس انفيني ونبين اف كرواسونت خاصني نشوف لو سين ديال لو طو دو فارياسيون. on a x donc sur l'intervalle moins 1 plus infini il a كان x و y كاينين هنا يعني x غيكون كبر من موان 1 و y غيكون كبر من موان 1 حيت الا كان x كاين هنا يعني كبر من موان 1. شنو معنات موان 1 بلس انفيني يعني x راه كبر من موان 1. دونك وشنو غادي ندير؟ غادي نونكادري تي اف نونكادري هادشي هذا بالضبط. دونك 3x غيكون كبر من موان 3 حيت الا ضربنا في 3 كنضربوا لي تيرم بجوج في 3 ما كيتقلبش الرمز نفس الشيء. انا 3y كبر من موان 3. وشنو غادي نديرو من بعد؟ نورمالمون انا كنونكادري هادي الوغ سا روفيان لونكادرومون. دونك خاصني نكون ضابط لونكادرومون. اذا بغيت نونكادري هادي شنو غادي ندير؟ قلنا ضربنا في 3 ضربنا y في 3 ومن بعد نجمعهم. دونك 3x بلس 3y تكون سوبيريور موان 3 بلس موان 3. الوغ هادي غتعطيني موان 6 وهادي غتعطيني 3x بلس 3y. مزيان. دونك كيس كون trouvé الوغ on a trouvé هنا 3x بلس 3y سوبيريور موان 6 وشحال غنزيدو في الاخر؟ غنزيدو 6. Donc 3x plus 3y plus 6 supérieur moins 6 plus 6. Donc غنزيد هنا 6. شنو نلقى هنا 0 وهذا هو التي اف. دونك لقيت تي اف كيفاش داير؟ لقيته بوزيتيف. alors on est dans cet intervalle اللي هو moins 1 plus infini et on a trouvé تي اف بوزيتيف. وشنو قلنا قبل؟ قلنا ملي كيكون تي اف بوزيتيف كتكون اف كرواسونت. دونك شنو غادي نقول دابا؟ غادي نقول دونك اف اي كرواسونت. كرواسونت sur quel intervalle؟ croissante avec l'intervalle اللي خدام انا فيه هنا اللي هو moins 1 plus infini. مزيان. دابا sur l'intervalle le deuxième intervalle sur l'intervalle moins l'infini moins 1. sur moins l'infini moins 1 on a هنا عندي x كيفاش دايره في moins l'infini moins 1 يعني x صغر من moins 1 و y حتى هي صغر من moins 1 وغندير نفس الخدمه اللي درتها هنا. شنو غادي ندير؟ غنونكادري تي اف. شنو هو تي اف؟ تي اف هو هذا يعني غنونكادري 3x ونونكادري 3y ونزيد 6 وصافي. يلا مزيان. اذا نضرب في 3 دونك اذا ضربت في 3 عندي ملي كنضرب في العدد بوزيتيف ما كيتبدلش الترتيب. دونك كيبقى 3 صغار من موان 3 كنضرب هنا في 3 وهنا في 3 اي y. دونك اذا ضربت 3 تبقى لي صغار من موان 3. ودابا ندير لا سوم. دونك 3x
نقدر غادي بلي زامبليكاسيون هادي نقدر نقول امبليك نبقى غادي بلي زامبليكاسيون تاعي حيت دونك الوغ راه ممكن نعوضوهم بدي زامبليكاسيون. هادي صغار من موان 3 قلنا دابا درت هادي ودرت هادي قلنا نجمعو دونك امبليك 3x بلس 3y كنجمع هاد لو تيرم مع هاد لو تيرم نجمع موان 3 مع موان 3 موان 3 بلس موان 3 شنو غتعطيني هنا غتعطيني موان 6 وشنو غتعطيني هنا غتعطيني 3x بلس 3y امبليك هادي شنو غتعطيني دونك شنو غادي ندير دابا غادي نزيد 6 هنا ونزيد 6 في الجهه الاخرى موان 6 بلس 6 دونك كيسكون اوبتيان الوغ اون اوبتيان هنا هذا هو تي اف دونك امبليك تي اف كيفاش دايره تي اف تي اف كيفاش داير تي اف قلنا غادي يكون صغار من 0 حيت موان 6 بلس 6 هي 0 دونك الا كان تي اف صغار من 0 الوغ خدامين في هاد الانترفال هذا خدامين في هاد الانترفال موان لانفيني موان 1 ولقينا تي اف صغار من 0 قلنا دونك تي اف الوغ تي اف صغار من 0 الا لقينا تي اف صغار من 0 كنقولوا شنو كنقولوا على هاد الانترفال دونك اف اي ديكرواسونت على هاد الانترفال هذا دونك اف اي ديكرواسونت سور هاد الانترفال سور دونك اف اي ديكرواسونت ولا نكتب ديكرواسونت نكتبها جمله سور الانترفال هذا سور موان لانفيني موان 1 دابا بالنسبه للطابلو دو فارياسيون ديما كيزيد هاد السؤال داكشي علاش دائما حتى انا نبقى نخدم هاد الطابلو دو فارياسيون نديرو في الاخر ملي كنديرو لا مونوتوني ممكن في الاخر نديرو الطابلو دو فارياسيون هنا طابلو دو فارياسيون شنو غيكون عندنا اف هنا موان لانفيني هنا بلس لانفيني وهنا داك العدد موان 1 حيت هي لا فونكسيون ديكرواسونت في الانترفال موان لانفيني موان 1 ها هي ديكرواسونت في الانترفال موان لانفيني هنا موان 1 وهنا كيفاش دايره كرواسونت اذا فين كتغير لا مونوتوني ديالها في موان 1 يعني من موان لانفيني حتى لموان 1 لا فونكسيون ديالنا كيفاش دايره ديكرواسونت كنديرو السهم هابط وهنا السهم طالع وشنو كيكون هنا كيكون ليماج على العدد هذا اف ديال موان 1 اللي كاينه كان 2 كنديرو اف ديال 2 دونك هنا اف ديال موان 1 الا حسبناها بهاد لا فونكسيون موان 1 هي موان 6 وهنا 3 دونك موان 3 بلس 1 هي موان 2 الوغ اف موان 1 هي موان 2 واحد لا رومارك واحده اخرى هاد لا فونكسيون هادي ملي غنشوفوا لي فونكسيون ايزويل ما نبقاوش نديرو طابلو دو فارياسيون هو طابلو دو فارياسيون غينفعنا في لي فونكسيون اللي ماشي ايزويل وملاحظه واحده اخرى هو هاد لا ميثود ديال لونكادرومون هادي ديال طو دو فارياسيون فعلاش كنديروها علاش فكرنا في هاد لا ميثود هادي لان الا رجعتو معايا الطريقه القديمه ديال الاولى اللي شفنا في لا مونوتوني هي لونكادرومون اللي ما شافش لونكادرومون يرجع يشوف لونكادرومون الوغ اف كرواسونت كتعني هادي كتعني اكس صغار من ايكغيك و اف دو اكس حتى هي صغار من اف دو ايكغيك بمعنى كتحافظ لينا على الرمز كيبقى هو نفسه هذا هو المعنى ديال اف كرواسونت ودي كرواسونت كيعني كيتعكس هنا ممكن نشوفها بطريقه اخرى اولا ننطلق من ايكغيك صغار من اكس ونلقى اف دو ايكغيك صغار من اف دو اكس دونك اون جينيرال الا شفنا اكس موان ايكغيك و اف ديال اكس موان اف دو ايكغيك غيكون عندهم ميم سين سواء انطلقتي من اكس كبر من صغار من ايكغيك سواء انطلقتي من اكس كبر من ايكغيك الا انطلقتي اكس صغار من ايكغيك غيكون اكس موان ايكغيك نيجاتيف هذا ناقص هذا نيجاتيف حتى اف دو اكس موان اف دو ايكغيك غتكون نيجاتيف اذا ملي غدير ليهم القسمه الا كان هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف ملي غدير ليهم القسمه شنو غادي يعطينا غيعطينا اف دو اكس على اولا دير ليهم الضرب هنا هما داروا ليهم الضربه القسمه شنو يكون هذا بوزيتيف الا كانت مثلا اكس انطلقنا من اكس كبر من ايكغيك وهي كرواسونت غادي نلقاو اف دو اكس كبر من اف دو ايكغيك الوغ هنا غادي يكون عاوتاني اف دو اكس موان اف دو ايكغيك غيكون بوزيتيف حيت كبر وهذه عاوتاني اكس كبر من ايكغيك غيكون هذا بوزيتيف وبوزيتيف على بوزيتيف بوزيتيف اذا اون جينيرال هما شنو باش مابقاوش نخدموا بهاد الامبليكاسيون كنخدموا بهذه وبعض المرات الضروره اللي كاينه هي المشكل اللي كاين هو في لونكادرومون بعض المرات ما كينفعناش بحال مثلا هذه لوكا ماشي ما كينفعناش يعني هذه ولكن صعيب شي شويه بعض المرات كيكون صعيب بحال مثلا هنا صعيب نخدموا بلونكادرومون ونبينوها بان ديكرواسونت هنا وكرواسونت هنا وحاولوا معاها بلونكادرومون غتشوفوا المشكل فين غادي تلقاوه يعني صعيب بلونكادرومون هنا في هذه لوكا ما خدامش الملاحظه قلنا اللي من بعد لا رومارك اللي من بعد هو هاد لا فونكسيون هذه ايزويل ملي نشوف لي فونكسيون ايزويل نبقى نديرو الطابلو ديالها ديريكت نديرو كلشي ديال الخدمه ديالها ديريكت اون باس دابا للدوزيام اكزامبل فونكسيون جي دو اكس عندنا عطاونا جي دو اكس هي هذه الوغ في الدوزيام اكزامبل عطاونا جي دو اكس هي هذه عطاونا جي دو اكس هي 2 اكس موان 3 على اكس بلس 4 حتى هذه فونكسيون ايزويل ولكن حنا نخدموا هذه فونكسيون ايزويل بحال غادي نشوفوا اما من بعد غنبقاو نديرو الفونكسيون ايزويل غنبقاو نديرو الطابلو دو فارياسيون بشكل اخر غير هو نشوفوا دابا هنا كيفاش كنديرو الطابلو دو فارياسيون لو طو دو فارياسيون الوغ اون ا كالكولي تي جي
اكس ايكغيك شنو هو تي جي؟ نديرو بعدا سوا، كنديرو دائما سوا اكس ايكغيك ابارتونون لو دومين هنا باين هو ار حيدنا منها موان 4. دونك اللي عنده مشكل في الدومين يرجع يشوف لي فيديو اللي قبل. هنا اكس بلس 4 سي كون ديفيرون دو زيرو، يعني اكس ديفيرون دو موان 4، اذا اكس ديفيرون دو موان 4 يعني ناخدو ار كلها ونحيدو منها موان 4. تيل كو دائما كناخدو هاد الشرط هذا، تيل كو كناخدو اكس ديفيرون دو ايكغيك باش ما يجيناش زيرو في المقام. تيل كو اكس ديفيرون دو ايكغيك اون ا، دونك نحسبو هاد تي جي. اون ا تي جي شنو كيساوي؟ كيساوي واش جي ديال اكس موان جي ديال ايكغيك، حتى الا قلبتهم ماشي مشكل، لا اكس موان ايكغيك. المهم هذا اكس هنا خص يكون تحت منها اكس، و ايكغيك خص يكون تحت منها ايكغيك. جي دو اكس شحال جي دو اكس؟ الوغ جي دو اكس هي هادي، هي 2 اكس موان 3 على اكس بلس 4. وشحال جي ديال ايكغيك؟ بلاص اكس غندير ايكغيك، دونك جي ديال بلاص هنا اكس نبدلها بايكغيك، دونك 2 اكس موان 3 على ايكغيك بلس 4. هادي هي الجي ديال ايكغيك وهادي هي الجي ديال اكس على اكس موان ايكغيك. وباينه الخدمه هنا، دونك خاصني واحد دينوميناتور نحسب هادي في هادي. بعض المرات هاد لو طو فارياسيون كنحسبو البسط وعاد كنقسمو على اكس موان ايكغيك، بعض المرات كنحسبو جي اكس موان جي ايكغيك وعاد نقسمو على اكس موان ايكغيك، حتى هي خدمه صحيحه. الوغ دابا هنا نديرو برودوي 2 اكس موان 3 في ايكغيك بلس 4 موان 2 ايكغيك موان 3 فاش غنضربها في اكس بلس 4 ونقسم على نيميراتور هذا في هذا، وهنا اكس موان ايكغيك. شنو غادي نكمل دابا؟ غادي نكمل هاد الخدمه هادي، نخلي اكس موان ايكغيك هنا. هنا الفوق هاد المقام ملي كيكون مقام كيولي الضرب في المقلوب، اولا نديرها ديريكت ملي كيكون كسر بكسر بحال هكا، كندير هاد الكسر هذا مع هذا، دونك غندير اكس بلس 4 غنهبطو حتى هو مع التحتاني فاكتور ايكغيك بلس 4. هنا يبقى لي غير الكسر هذاك. نشر هادشي 2 اكس في ايكغيك بلس 8 اكس موان 3 ايكغيك موان نشر هادي 2 اكس ايكغيك موان 8 ايكغيك كيكونوا متقابلين بحال هكا العكس ديال هادي. هنا ماشي هنا قلنا ما كملناش 3 ايكغيك موان 12 ما درناهاش قبيله، واخا موان 3 اكس غتولي مع موان تولي بلس، وعاد هاد موان 12 اللي كانت هنا درناها نسيناها بلس، عاوتاني هنا موان 3 في 4 هي موان 12 مع موان تولي بلس 12. الوغ هادي فا سامبليفي مع هادي 3 هادي غتمشي مع هادي، شنو غادي تبقى؟ دونك فينالمون غادي شنو كيسكون تروف؟ غادي نلقاو ايكال. الوغ هادشي تيساوي لينا هنا 8 اكس بلس 3 اكس هي بلس 3 اكس هي 11 اكس، وهنا موان 3 ايكغيك موان 8 ايكغيك هي موان 11 ايكغيك. سور شنو؟ سور اكس موان ايكغيك فاكتور اكس بلس 4 في ايكغيك بلس 4. وهنا نزيد نفاكتوريزي، دونك غيبقى لي 11 فاكتور اكس موان ايكغيك، وهنا شحال؟ اكس موان ايكغيك فاكتور اكس بلس 4 فاكتور ايكغيك بلس 4. الوغ قلنا ضروري للطو فارياسيون خصنا نختزلو نسامبليفيو داك اكس موان ايكغيك. شنو غادي يبقى ليا دابا؟ غيبقى لي اكس بلس ايكغيك، وهنا يبقى لي ايكغيك اكس بلس 4 وهنا يبقى لي ايكغيك بلس 4. هذا هو لو طو فارياسيون. بالنسبه لا كيسيون اللي من بعد، لا كيسيون اللي من بعد شنو هي؟ قال لك دير ليا احنا حسبنا لو طو دو فارياسيون. دابا لا كيسيون بي قال لك مونطري كو جي كرواسونت سور هاد الانترفال و كرواسونت حتى الانترفال الثاني. نبداو الانترفال الاول سور الانترفال موان لانفيني موان 4. اون كيفاش دايره اكس انفيريور ستريكت هنا موان 4 حيت عندي ستريكت هنا، و ايكغيك حتى هي انفيريور ستريكت موان 4 امبليك. نبقى غادي بيزامبليكاسيون. شنو غادي ندير هنا باش نونكادري؟ دونك خصني اونكادري هاد لو طو دو فارياسيون اللي لقيت، هذا هو لو طو دو فارياسيون. تي جي هو هذا، نصح ريزولتا نعطل ريزولتا تي جي هو هذا. دونك الا بغيت نونكادري هذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير بلس 4 هنا، ندير زيد 4 هنا و 4 هنا، حيت نكادري اكس بلس 4 ونكادري ايكغيك بلس 4 وندير المقلوب ديالها وغندير 11. وهنا بالنسبه انا باغي نشوف غير لو سين، انا كيهمني غير لو سين ديال هادشي، ما كيهمنيش نونكادري زعما لا فالور اللي غادي نلقى، كيهمني غير واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دائما لو طو دو فارياسيون كيهمنا غير داك لو طو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كانت بوزيتيف غتكون فونكسيون كرواسونت، الا كانت نيجاتيف غتكون فونكسيون ديكرواسونت. الوغ y بلس 4 هنا انفيريور 0 حنزيد هنا 4 حنزيد هنا 4، الا زدتي 4 موان 4 غتعطيك 0.
وهذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف، دونك البرودوي كيفاش غادي يكون داير؟ غادي يكون هادشي كامل غادي يكون بوزيتيف. علاش؟ حيت هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف ستريكت، الوغ البرودوي غيكون بوزيتيف. دونك اولا امبليك الا قسمتي غيكون حتى هو بوزيتيف، حيت انا كيهمني غير بوزيتيف. هذا بوزيتيف راه ماشي كنديرو التأثير داك العادي، هادي لا، هادي كان بوزيتيف وإلا درنا 11 على هذا ستريكتومون بوزيتيف، هذا بوزيتيف غيعطينا هادشي كامل بوزيتيف. راه ما درناش ديك العلاقه دونكادرمون، قلبنا هذا وقلبنا 0 1 0 ما يمكنش نقلبوها، كنديروش هنا القضيه. انا تيهمني غير هادشي هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كيفاش لقيت الدينوميناتور؟ حيت هو بوزيتيف ستريكتومون، و 11 كيفاش داير؟ بوزيتيف، والبوزيتيف على البوزيتيف كيعطيني بوزيتيف، بمعنى تي جي غيكون بوزيتيف. دونك شنو غنقول على جي؟ نقدر نقول كاع ستريكتومون، دونك جي et croissante avec l'intervalle اللي عندي اللي هو moins l'infini moins 4. sur l'intervalle الثاني sur l'intervalle moins 4 plus infini. alors sur هذا l'intervalle هذا on a de même donc x كيفاش دايره supérieur strict moins 4 و y حتى هو y supérieur strict moins 4 وكنبقى نجمع. دونك كنزيد هنا 4 كنونكادري قلنا هادشي هذا، دونك الا زيد 4 implique donc نزيد هنا 4 وهنا 4 نزيد كل طرف. alors x plus 4 نزيد حتى هنا 4 عطيني 0 و y plus 4 نزيد حتى هنا 4 عطيني 0 implique الا درتي البرودوي غادي يكون هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف، برودوي غيكون بوزيتيف. implique حتى الا درتي 11 على x plus 4 فاكتور y plus 4 حتى هو غيكون بوزيتيف. implique هذا هو لو طو دو فارياسيون تي جي بوزيتيف. دونك شنو غنقول هنا؟ donc G كيفاش دايره croissante sur l'intervalle moins 4 plus infini. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون شنو غادي ندير؟ بالنسبه للطابلو دو فارياسيون شنو غادي ندير؟ غادي ندير تي في جي، دونك هو هذا طابلو دو فارياسيون كنرمز ليه تي في جي، كندير بحال هكا x هنا موان لانفيني هنا بلوس انفيني هنا ني با ديفيني بموان 4 نديرو حاجه خطوطه حيت لا فونكسيون ني با ديفيني، وهنا ندير السهم طالع لان لا فونكسيون كرواسونت على الانترفال موان لانفيني موان 4 واللي درنا في الاول. وكيفاش دايره على الانترفال عاوتاني موان 4 بلوس انفيني حتى هي كرواسونت، ها هي كرواسونت عليهم بجوج، راه حتى هنا كرواسونت. علاش ما جمعناش هاد لي زانترفال؟ حيت المونوطوني كنشوفو على الانترفال، المونوطوني دائما كنخدمو على الانترفال، ميمكنش نخدمو على كلشي، وهذا انيون هذا راه ماشي انترفال. Très bien. Merci de votre attention. On se rencontre dans la vidéo, Inch'Allah.